كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نقدم معكم ال vision board ديال 2024، ولكن قبل من هادشي كامل والهضره اللي مهمة هي اللي غادي نقول لكم دابا. كنت ديما كنتفرج في واحد القناة ديال الدوبامي كافيين ولا مع الدوبامي كافيين، المهم ما عقلتش السمية بالضبط. كنتفرج فيه بزاف، راكم عارفين كنتفرج فيه بزاف، راه الناس ديال انستغرام عارفين. هاد السيد هو اللي كان حفزني باش انني نبدا ال social media. ماشي هو ما قالش ليا، ولكن انا بقيت كنتفرج فيديوهات ديالو وتحفزت. وكانت ما بين الحوايج اللي كان كيقول، كان كيقول لخوه ديما، كيقول دابا خوه عنده des objectifs، وكيقول لخوه، هو كيعاود ديما قصص ديال الحوايج طراو ليه ولا دوك الكتوبه اللي كيعاود، كيقول لخوه ديما كتب les objectifs ديالك. خو ديما تيقول لي راه les objectifs ديالي في عقلي، راه مستحيل ننساهم وداكشي. ولكن بدا كيعاود الفرق في حياة خوه ما بين نهار حط les objectifs ديالو كتبهم ونهار اللي ما كانش كاتبهم. une fois فاش ما كتكونش كاتب les objectifs ديالك راه ما كتامنش بهم براسك، انت ما مامنش بهم. نفترضوا حطيتي شي طوموبيل واعرة باش توصل ليها، ها هي حطيتي طوموبيل واعرة باش توصل ليها، انت راه تشوفها كتقول ما كرهتش بغيت نديرها، ولكن راه ما كتامنش بها. امتى كنعرف راسي كنامن بها؟ كنامن نهار كنبدا فيها، نهار كنت ندير ليها التخطيط ديالها، تما فين كتولي تامن بالحاجة ديالك. انا ديما حياتي كاملة كنت les objectifs ديالي كنخليهم غير في عقلي، ما كنتش كنكتبهم صراحه. وباش نكون معكم صريحه، كنت فاش كيدوز عام يلاه كنلقى راسي كنخدمت مزيان غير في المستوى ديال القرايه، ما درتش زعما شي حوايج اللي مفتخره بهم ولا شي حوايج à part القراية ولا شي حوايج اللي مزيانين، ولا حتى في القراية ديالتي ما كنت زعما واو. هكا كنت كنحس براسي كل عام. امتى حسيت بالتغيير؟ صراحة نهار كنت كنتفرج فيه كان كيحفزني بزاف وكان عزيز عليا بزاف، وكنت شديت ورقة وكتبت فيها انني بغيت نبدا ال social media. Une fois كتبت في هذيك الورقة بغيت نبدا ال social media، كان كنقول لكم القصة ديالتي حقيقية باش تامنوا بها، امنوا، ما بغيتوش اللي يعجبكم. راه الخطا تيكون في انك ما تتامنش بالناس، ما تتامنش وما كتيقش بحال نقولوا كتبقى تقول كلشي راه خرافات وتخربيق وتما تتبقى. كنت شديتها وانا امنت بها ومشيت كتبت les objectifs صراحة ديالي وحطيت ال social media. فاش حطيتها امنت بلي ديك الفكرة راه بما انني كتبتها يعني انني باغا. سولت راسي بعدا على حاجه، تنسول راسي بزاف واش متاكدة من راسك، حتى كنشوف كاع النواحي. وما تبقاش تعقد الامور على راسك وخاصني كذا وخاصني كذا، ما تبقاش تقول خاصني وخاصني خاصني. واش بغيت؟ بغيت، حطيتها ك objectif. شنو ملي حطيتها ك objectif؟ عام وانا كنجمع الفلوس باش نشري التليفون، عام تقريبا، عام وانا كنجمع في الفلوس، كنجمع في الفلوس. Une fois جمعت الفلوس ديالي كان خاصني نشري تليفون. ملي كان خاصني، صراحة هي كانت جاتني خطوة صعيبه، واش الفلوس كاملين نحطهم في هذا التليفون، مستعدة ولا ما مستعداش؟ فكرت ثاني وحطيت ديك الساعة الفلوس ديالي في التليفون. Une fois حطيت فلوسي في التليفون ما بقاش عندي خطوة نتراجع، حيت انا خسرت عليه الفلوس بزاف، donc خاصني نبدا ال social media. وفاش بديتها، نعاود لكم على حاجة اخرى هي la discipline. علاش كنقول لكم مهم تكتبوا les objectifs ديالكم؟ Les objectifs ديالك كيتحط في ورقه. السر ماشي هو تكتب l'objectif وتسد عليه فرقه وتحطو في وسط الكتوبه، لا، l'objectif خاصو يتحط في ورقه، يتكتب واحد الخط عريض، sinon كتقاد vision board. انا نوريكم اليوم كيفاش تقادو. كتحط في واحد الورقة وبواحد الخط عريض تيتحط قدامي البلاصة اللي كنمشي لها يوميا. كنجلس في الناموسيه يوميا كنحفظ فيها، كندير فيها كلشي، غنحطهم مقودين مع البلاصة ديال الشوف ديالي، ماشي فاش كيفاش الزواق ولا الشوف ديالي خاصو يجي فيها. انا كنت كنجلس حياتي كاملة كندوزها في المكتب. اش درت؟ حطيت داكشي كامل اللي بغيت ندير حطيته في المكتب. ما بغيتش، خصكم تعرفوا بعدا l'objectif ملي تتحط objectif ساهل، يعني ماشي تحط شي حاجة اللي extraordinaire. كاع هادوك كاملين كنت حاطاهم قدامي حققتهم، باش ما نكذبش عليكم ولا نقول لكم ما حققت ولا درت ولا، حققتهم كاملين. كنت حاطه على انني نوصل الانستغرام 50 K، وصلت ل 100 K، دابا حاليا 130 K. ولكن 100 K فاش ديك الساعة، حيت كتحدد واحد المدة ما بين كذا لكذا خصني نكون درت كذا، حيت الا ما حطيتيش المدة كيبقى داكشي غير بحال نقولوا غير ريحو صافي. راه خاصك تحط المدة وتحط الخطه، راه ماشي تحط objectif وتقول voilà راني حطيتو كتبتو خصني نبقى نشوف فيه، خاص عقلي امن به. لا، راه عقلك راه مامن به، سير انت شد بعدا ورقه، خطط. بيت مثلا نفترضوا انا ندوي لكم على ال social media وانتم ديروا مثال من حياتكم. بغيت مثلا ندير لكم كاع مدرسه، بغيت المدرسة فلان فلانيه، سالي شديت انا الباك، خاصني نجيب اول خطوة عندي في الخطة ديال التحقيق انني نجيب مدرسه فلان فلانيه الباك بنقطة مزيانه. هذاك l'objectif ديال نجيب الباك بنقطة مزيانه، غنشد هذاك l'objectif ونجرو عندي ونخدم عليه. تنسالي من تتسالي الباك تنشدو بواحد النقطة مزيانه، كون هاني غتشدو بنقطة مزيانه. ما شديتيش بنقطة مزيانه كتبدل الخطه، شديتي بنقطة مزيانه كتكمل ثاني. شنو الهدف الثاني اللي باقي عندي خاصني نخدم عليه؟ وكيكون عندك بزاف ديال الاهداف خاصك تخدم عليهم. نهار انا حطيت ال social media راه حطيت بغيت ندير كذا وكذا وكذا وخاصني نوصل لكذا ونقاد كذا وكيف، كلشي خططت ليه. راه تسحب واش نشد ورقة وسير ونكتب بالدارجة بالعربية بالفرنسي باش ما كنكتب خطط. انا عارفه راسي ثاني كثرت الهضره، المهم كتبقى تخطط. راه السر باش تقاد l'objectif ديالك هو تخطط ليه، هو بعدا تكتبو في ورقه، تبقى تشوف فيه، تخطط ليه. Une fois كتفشل، كتعاود تشوف ديك الورقة وكتعاود يرجع لك داك الحماس من الاول، وما عمرك ما كتفقد الشغف ديالك. هادي غندوي لها فيديو اخر حيت انا عارفه راسي غادي نطول. المهم، نجيب لكم les objectifs اللي كنت درت في العام اللي قبل، نشوفوهم مع بعضياتنا، وان شاء الله نوريكم les objectifs اللي غندير هذا العام الجاي، وغتشوفوني ان شاء الله ديك الساعة واش غادي نحققهم ولا ما غاديش نحققهم. صافي، حيت انا متاكدة من la méthode اللي كنقول لكم، méthode ذكية وغتعاونكم. والله يرضي عليكم، كتبوا les objectifs ديالكم في ورقة وديروا خطه ديال العمل، ماشي تكتبوهم وتخليهم. دير خطه ديال كل objectif كيفاش تحققوا. و les objectifs راه ما تكتبش لي عرمه ديال les objectifs ولا les objectifs اللي انت اصلا mission impossible. خاصك دير شي حوايج اللي ساهلين، بحال مثلا انا يوتيوب ما غاديش ندير بغيت نوصل، بحال دابا انا في يوتيوب انا عام كامل دايرة انني نوصل 150 K، ولكن عارفه راسي نقد عليها ولا. المهم، انا 150 K كنحس براسي نقد عليها، داكشي باش دايرها في بالي. شي حطيت 20 K باش نوصلها مثلا من هنا شهرين غنوصل ليها، حيت ساهله، فهمتوا؟ واحد l'objectif اللي ساهل، وهذا هو اللي ندير ان شاء الله، واحد l'objectif اللي ساهل، عام كامل غنوصل فيه ان شاء الله ل 150 K، فهمتوا؟ كتحطوا des objectifs الملموسين ساهلين باش عقلك ما يبقاش يحس بهم يتبلوكا من يشوفهم. خاص عقلك من يشوفهم تجي واحد الحاجة اللي بسيطة ويحاول يخدم. اللي ما بين الحوايج اللي كنت كنديرهم فاش كنبغي نهضر مع راسي، كنقول شنو هما المشاكل ديالي، كنكتب، كنبقى نكتب نكتب ونبكي، نكتب المشاكل ديالي كاملين، وكنكتب les objectifs اللي بغيت نخدم عليهم واللي كيكونوا صغار. كيف ما قلت لكم، انا غادي نقول لكم الحوايج اللي كنبداو بالدين. الدين اول حاجة كندير الزيف، درت الزيف، نصحح الوضوء ديالي اللي كان فيه شي خطا، حيت ديما كنقول واش هذه خطا، واش هذه كذا، وبقيت كنقلب وباش نحيد الشك. حاجة اللي ما درتش، كنت درت نصلي الفجر دائما، صراحة كنت منتظمة عليه، ولكن في هذا الاخر صافي ما بقيتش كنصلي. ملي جيت هنايا للدار، فاش كنت في الرباط كنت كنصلي، هنايا كيجيني البرد بزاف، ولكن ان شاء الله غادي نرجع ليه. نلبس المستور، صراحة وليت كنلبس المستور. شنو اخر ثاني؟ نتعامل مزيان مع والديا. في الصحة ديالي شنو كنت كاتبه؟ بدا القرايه. شنو كنت كاتبه في القرايه؟ كنت كاتبه نفاليدي ب 15 ان شاء الله، قلتها لكم. شنو اخر ثاني؟ نعطي اهمية لقرايتي ونحيد التيلي ونقرا مزيان. راه شي حوايج كنت حاطاهم، زعما كنت كاتبه بزاف وشي des objectifs اللي ساهلين كانوا جاوني ديك الساعة صراحة شوية صعابين، ولكن كانوا ملموسين، فهمتوا؟ كمل لكم ثاني واش المناضه وما ناكلش السقاطه، والحمد لله هذه فخورة براسي بزاف، حيت في العام ديالي الاول كنت كنشرب المناضه بزاف، من بعد ما بقيتش كنشرب المناضه وفرحت بزاف في هذا l'objectif حيت حققته. صعيب والله حتى صعيب. والسقاطه حتى هي. شنو اخر ثاني؟ انا ما نقولش لكم كلشي حيت شي حوايج déjà قلتهم لكم، دوك الحوايج الكبارين، ومن غير انني ندير السوشيال ميديا ونوصل 50 K، هادشي كله كنت دايراه والحمد لله كلهم حققتهم. ومن طبيعة الحال اول حاجة كنديرها هي كنكتب المشاكل ديالي، كنبقى نقول انا خاصني ندير كذا وندير كذا وندير كذا، وهي اللي كندير شنو خاصو يدار. انا غادي نبدا معكم في les objectifs ديال هذا العام. اول حاجة شنو غنديرو؟ غادي نشدو ورقة وستيلو وغادي نكتبوا les objectifs ديال هداكشي اللي بغيت نحقق ونهضر مع راسي. بالنسبة كيفاش كنكتب les objectifs ديالي، كنقسم على اربعة المحاور. المحور الاول كندير الدين، من بعد كندير الصحه، من بعد العائله، من بعد كندير الفلوس. هاد اربعة ديال المحاور بربعه كنخدم عليهم، كنكتب les objectifs ديالهم، كل واحد كنتكونسونطرا عليه بوحديتو. داكم تنساو هادشي. ومنين كنساليو ديك الساعة les objectifs الكتابة ديالهم، كنمشيو نختاروا التصاور. تنساوش تختاروا اللي يكونوا زوينين باش هكا يشجعوكم ويزيدوا يعجبوكم اكثر. بالنسبة للتصاور ديالي حطيتهم انا في هذا الشكل. تصويره وحده كتمشيو لل Word وكديروا 4 ديال les zones de texte ولا 5، بحال دابا انا دايرة 1 2 3 4 5 6، هنا كامل فيه 6 ديال les zones de texte باش تجمعوا بزاف ديال التصاور في تصويره وحده، ماشي تبقاو تخرجوا كل تصويره في تصويره، باش فهمتوني، ما تخرجوش هذه بوحدها باش ما تجيكمش غاليه. جمعوا بزاف وخرجوهم في تصويره وحده. و déjà حنا بغينا تصاورات صغيورين، وهكا درت ليهم في الشكل ديالهم. ودابا غنمشيو نطبعوهم. بالنسبة للتصويرات ديالنا هما وجدناهم، ودابا متحمسين باش نمشيو نقطعوهم. ها هما نوريهم لكم، هما كيفاش خرجوا، شفتوهم؟ كيف قلت لكم غير 5 ديال التصاور وفيهم تصويرات صغيورين كيخرجوا بهذا الشكل هذا، بهذا القد هذا. بحال هكا باش داكشي يتقد غير حتى شي تيعي الصراحة. وهكا غنكون قطعنا كاع الوراق. هما هادو التصويرات ديالي اللي فيهم les objectifs ديالي انا. نتوما بطبيعة الحال تختاروا التصاور اللي كيعجبوكم. واخا صراحة الالوان جاوني مقاربين، ما خديتش شي حاجة فيها الالوان بزاف، ولكن داكشي هو اللي لقيت. دابا غادي نمشيو نحطوهم في الطابلو ديالنا وغنعاود لكم كل objectif السر ديالو. كانوا عندي صراحة جوج خشبات، هذه قديمة وهذه مزيانه جديده. هذه قديمة ياكو، هذه ما عرفتش اصلا ديالاش، قلت هي نخدم فيها، ولكن هما كيجيو مزيانين، ولكن ما عجبنيش الصراحة العروض ديالتها. جاتني هذه عجبتني اكثر، فهمتوا؟ هذه كبيره، donc بحال غادي يكون كت attirer l'attention اكثر. صافي وانا نديرها. شنو اخر ثاني؟ تصاور جا l'espace هكا، الفراغات هما جاو مزيانين. صراحة انا كنت بغيت هذوك الفراغات ما يكونوش، ولكن وانا كنزيد نكبر وتزيد شهر شهرين غيوليو عندي des objectifs. انا عارفه راسي غيوليو عندي des objectifs وحدين اخرين، وغنبقى نخرج تصاورهم ونلصقهم هنايا، اولا شي عادة خايبة بغيت نبدلها فيا، فهمتوا؟ غادي نبدا نلصق ديك الساعة تصاور، بحال مثلا الفيق بكري غنلصقو هنا، عندي شي مشكل مثلا غندير نلصقو هنا، وغادي هكا غنبدا نلصق. انا عارفه غنعمر هنا كامل، ودابا غادي نمشيو نلصقو. Voilà، هذه هي ال vision board ديالي. ودابا غادي نعاود لكم كل حاجة القصة ديالتها، كل تصويره. واخا صراحة بغيت غير نعطيكم زعما فكرة وصافي، هما c'est pas la peine باش تعرفوا زعما داك les objectifs ديالي انا، حيت كل واحد les objectifs ديالو. المهم انا هنا كنحط 2024، هنايا بغيت نولي اخصائية تغذية واعره، وبغيت ما نحبسش، واخا ما درتش الماستر هذا العام نزيد نطور راسي ونزيد نطور راسي. صراحة عندي واحد الحلم كبير في التخصص ديالي. شنو اخر ثاني هنايا؟ هنا بغيت ندخل la salle، ديك التصويره وهاد التصويره وهذه skin care. ما عارفاش واش غندخل نيشان في الاول تاع 2024 ولا حتى من بعد، حيت معوله حتى البلاصة فين غادي نمشي نخدم ان شاء الله وغنستقر تما فين غندخل la salle. ما غاديش ندخل هنايا في المدينة فين ساكنة انا، غادي نبقى نتريني غير في الدار، ولكن غنتريني في الدار. هنايا معوله صراحة بغيت ندير تبييض ديال سناني، حيت ما تيعجبنيش اللون ديالهم، ما عنديش فيهم شي مشكل، ولكن ما كيعجبنيش اللون ديالهم اللي بحال نقولوا معقدة من واحد شويه، ما كيعجبنيش. ولكن كنشوفو صراحة عادي بحال الناس، ولكن انا اللي ما كيعجبنيش. والدرس ديالي خاصني نعمرهم ونقادهم. هنايا درت التصاور على وديت باش نبقى نصلي ديما الفجر، وصلاة ديما تنصلي بطبيعة الحال، ولكن تندوي على الفجر. وهنايا القراية ديال القران، شي مرات صراحة كننسى. تما البيت اللي بغيت نمشي نكري ان شاء الله، بغيت نقاد يكون زوين وعلى ذوقي، واحد البيت اللي تنحلم به. بديت بحاجة انني صاوبت العلاقة، حيت بديت فيه ورسمت كيفاش الشكل ديالو، واخا انا صراحة اصلا ما عارفاش فين غادي نكري ولا الدار كي غنكري ولا غادي كي غتكون. المهم بغيت نردو بحال هذا الشكل. هنايا بغيت نحاول نطور راسي باش نتعلم الفرنسي و l'anglais مزيان. انا صراحة عندي واحد ال bagage مزيان فيهم، ولكن بغيت نزيد نطورو حيت نحس براسي ماشي parfait. القراية بطبيعة الحال باش ما نحبسش القراية ديالتي. وهذا نضاضر، حيت انا عندي مشكل عيني كيضروني بزاف وما كنلبسش نضاضر بزاف، واللي خلاني بحال نقولوا عيني تزاد عليهم الحال. هذا بالنسبة لي واحد l'objectif اللي كبير، وخا يبان لكم زعما شي حاجة اللي ماشي تافهة ولا، ولكن راه vraiment عينيا ولاو حالتهم، ونضاضر عندي وما كنلبسهمش كاع كاع، قليل. والبارح صافي قلت غادي نولي نلبسهم ديما. هنايا هادو ما غاديش نحققهم بطبيعة الحال هذا العام ولا العام الجاي، وما عرفتش العام اللي مورا تا هو je pense لا، ولكن objectif كبير، فهمتوا؟ هذا كنخليه ضروري، كنبغي نشوفو باش une fois كنبدا نطيح شوية نبدا نقول لا وراه هادشي راه غير ساهل، وهادشي راه بصح خاصك ضروري تحققيه، حيت الكبير راه باقي جاي، يعني ما نفشلش في هادشي، حيت هادشي لا شيء. ندوزو ثاني، بغيت نشري كاميرا، مازال ما عرفتش واش غنشري كاميرا بصح حيت ولا لا، حيت هنايا هنا كيف تشوفوا بغيت نجمع الفلوس وبغيت ندير business ديالي و saving money، حيت ما بغيتش صراحة نضيع الفلوس بزاف. داكشي باش الا كانت كاميرا غتعاوني بزاف ولا شفت يوتيوب طالع مزيان غنشريها، sinon ما غاديش نشريها. هذه هي الحاجة اللي باقا شاكه فيها، وهادو مازال. اما هنايا business woman déjà شرحت لكم وصافي، هادشي اللي كاين. وال famille ديالي بغيت نعاون عائلتي، واخا هي اول حاجة خصني. المهم هذه ال vision board هكا كيجي الشكل ديالها، صراحة عجبتني بزاف. ومن طبيعة الحال في الحيطان انا نوريكم فين نحطوها، في شي بلاصة اللي تبقى باينة بزاف، تعلقوها اولا تحطوها فوق المكتب اولا تحطوها في شي بلاصة اللي كتشوفوها بزاف. بحال دابا انا كنجلس هنايا بزاف في الناموسيه وكنبقى نمونطي ولا نشد التليفون، وخاصها تجي مقوده معايا. نوريكم. المهم guys، كان كيسحب واش كتبان كامله، نوريها لكم كاملة، قالت ما بانتش كامله. Voilà، هي كامله، ها هي. هادوك اللي ما كانوش باينين لكم لتحت هما هادو، الطوموبيل والدار اللي دويت لكم عليهم والنضاضر واللغه، هادو هما اللي ما كانوش باينين. اما sinon كلشي بان. شكل فاش حطيتها هنايا. ما عرفتش، انا غادي نقرب لكم الكاميرا ونوريكم دابا. ما عرفتش واش نحطها في هاد البلاصة اللي هنايا ولا نحطها هنايا. المهم كيفاش جات هنايا في المكتب. هنا راه تشوفوا الروينه، ديك الخشبة القديمه. voilà، هكا جات في المكتب. واخا هنا راه غير الاضاءة اللي مزيانه وتما الاضاءة ما مزياناش، اما sinon راه البلايص بجوج جات فيهم زوينه. المهم حتى تقولوا لي البلاصة اللي عجبتكم في les commentaires، و j'espère تكونوا استفدتوا شي حاجة من الفيديو. واخا شوفوا، والله حتى هاد النصائح اللي عطيتكم اليوم انا نفعوني شخصيا بزاف، ومتاكده غادي ينفعوكم. وبسلامه عليكم، وما تنساوش تقولوا لي واش قديتوها ولا ما قديتوش في les commentaires.